مقرمشات الانقاذ المشبعه هتسد معانا في جوع اخر الليل وفي دخله الشتاء اللي احنا فيها دي، وعملتها المره دي بنكهه مميزه وهي الزيتون، اكنك بالظبط بتاكلي مقرمشات البيكرولز اللي كلنا بنحبها. سعراتها الحراريه منخفضه جدا، وده اللي يخليكي تقدري تاكلي منها اكتر من قطعه من غير ما تزيدي جرام واحد في الوزن. تاكليها سناك او كبديل للعيش. انا عن نفسي باكلها بديل للعيش جنب بروتين وخضار، بتشبعني اكتر بكتير من قطعه توست بني. دي كمان وصفه اقتصاديه من غير بيض ولا منتجات البان ولا خميره، وانصحك من البدايه تضاعفي المقادير لانها هتخلص اول ما هتعمليها، وانتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم. وما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والكومنت الحلو اللي بيشجعني ويدعمني، واشتركوا في القناه علشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد بينزل. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها، اول حاجه الدقيق. انا عملت ميكس كده ما بين دقيق الشوفان ودقيق الشعير. ينفع طبعا الوصفه تكون بنوع واحد بس فيهم، كلها بدقيق شوفان او كلها بدقيق شعير، وينفع كمان دقيق حبه كامله. اما لو حابه الوصفه تبقى خاليه من الجلوتين، فهسيب لكم في صندوق الوصف الطريقه تقدروا تعملوا بيها نفس وصفه النهارده بس بمكونات مختلفه شويه. ينفع بقى تستخدمي فيها دقيق ذره، دقيق رز، او دقيق حتى لوز، وكل واحد بيختار النوع الدقيق اللي مناسب لنظامه صحي. فهنا النهارده معايا كوبايه ونص من دقيق شوفان على دقيق شعير. لو عايزه المقرمشات تطلع معاكي ناعمه، يبقى هتستخدمي ربع كوبايه من اي ماده دهنيه صحيه. اما لو عايزاها تبقى معاكي مقرمشه، يبقى هتستخدمي 3-4 معالق كبيره بالكتير من اي ماده دهنيه صحيه، زي بقى زيت زيتون، زيت جوز هند، زبده طبيعيه صفراء، او سمنه بلدي، تسيحيهم وتاخدي منهم الكميه اللي هتستخدميها. وبيكنج باودر. وللتزيين بقى او للنكهه هستخدم قطع زيتون اسود او اخضر متقطعه صغير خالص مع زعتر. طبق معايا كده، اول حاجه هنزل بيها هو الدقيق، ربع معلقه صغيره كده من الملح، يعني مش عايزه اكتر عشان ما تطلعش مالحه قوي، نقدر نستخدمها كمقرمشات او كبديل للعيش. معلقه صغيره بيكنج باودر، ونقلب المقادير الجافه دي كلها كده في بعضها. بعد كده هنزل عليهم بالزيت، المادة الدهنية عموما سواء كان زبدة او زيت او سمنة. احلى زيت ممكن تستخدميه مع الوصفة دي هو زيت الزيتون، لو متوفر عندك هو ده المثالي بجد للوصفة. لو عايزة تضيفي بيضة في الوصفة ضيفي، انا مش بضيف علشان تبقى وصفة اقتصادية، وفي نفس الوقت الناس اللي عندها حساسية من البيض تقدر تعمل معايا الوصفه وتستفيد بيها. لكن لو انت عايزه تحطي بيضه تبقى مغذيه معاكي اكتر المقرمشات او بديل العيش، حطي براحتك تماما. العجن بالنسبه لي هيكون بالميه، هنزل تدريجي كده مع التقليب. وانا معايا كوبايه ميه من نفس الكوبايه اللي استخدمتها في معيار الدقيق والزيت، علشان اقول لكم في النهايه هحتاج قد ايه تقريبا. العجينه دي لازم تبقى عجينه متماسكه مش طريه. المقرمشات او البسكوت ما ينفعش يبقى عجينه طريه فيها تلزيق، لا بتكون عجينه متماسكه عشان يطلع معانا الحاجه مقرمشه. ودي حاجه من الحاجات اللي معظم الناس اللي بتقول لي الحاجه طلعت معايا طريه اكيد بتقع فيها. العجينه بتبقى معاها طريه، فالطبيعي جدا المقرمشات او البسكوت ما ينفعش معاهم عجينه طريه، لازم تبقى متماسكه. بصوا انا ما زودتش غير يعني حوالي معلقتين بس من الميه، وابتدت الزيت تلم، لكن هي لسه مفرفطه هي من بعضها، شايفين عامله ازاي. هضيف شويه كمان ميه صغيرين. لازم تنزلي بالسائل تدريجي، سواء هتستخدمي ميه او حليب. ما تستعجليش وتحطي كميه كبيره من البدايه. هي العجينه دي مش محتاجه عجن، انا مجرد بلم المقادير كلها في بعضها لغايه لما تشكل معايا عجينه سهله التشكيل. فكده العجينه دي ممتازه، شايفين عجينه متماسكه مش ملزقه تماما في الايد اهو، بصوا ما بتلزقش. دي كده عجينه مثاليه. تشكيل العجينه على كيسه كده هبتدي ان انا افردها اهي العجينه بتاعتي، واغطيها كده بكيسه تانية ونبدا نفرد. طبعا المقرمشات دي كل ما كانت رفيعه بتطلع احلى في القرمشه، في نفس الوقت بتطلع معاكي عدد اكتر. وانا بفرد طبعا مش هنسى ان انا ازود الزيتون. انا بصوا ده زيتون اسود معايا مقطعاه قطع صغيره كده على قد ما اقدر. طبعا دي خطوه اختياريه، انت لو مش عايزه تعمليه بنكهه الزيتون خالص بلاش منها، خليه ساده كده بالملح زي ما تحبوا يعني. بس بجد تاتش الزيتون بالزعتر رهيبه. عليهم بقى كده رشه من الزعتر، وارجع اغطيها تاني واكمل فرد في العجينه منها كده، ان انا بفردها وفي نفس الوقت اخلي الزيتون بالزعتر يدخلوا جوه العجينه نفسها
لو حد هيقول لي طب ليه ما حطيتيش الزيتون والزعتر جوه قلب العجينه، عشان انا عايزاهم يبقى ظاهرين كده على الوش لما اقطعها، فاهمين؟ تمام. وهبدا ان انا اقطع العجينه بسكينه، بقطاعه، باي شكل يريحكم. ده شكلها، وده كده السمك بتاعها. هرصها زي ما هي كده في صينيه مدهونه مسحه زيت. وادي معايا العجينه الباقيه، قصاقيس العجينه جمعتها بالشكل ده، وهبدا افردها من تاني بنفس الشكل. ده معايا بيكون الشكل النهائي للمقرمشات، بجد شكلها لوحده تحفه. هدخلها دلوقتي الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، واستنوني لما تطلع اقول لكم تفاصيل التسويه. وده كده معايا بيكون شكل المقرمشات بعد خلاص ما استوت وطلعتها من الفرن، وقعدت معايا في التسويه حوالي ربع ساعه. لما بتاخد لون ذهبي من تحت كده تطفي الفرن وتفتحي الشوايه لغايه لما تاخد لون ذهبي من فوق الوش وتقرمش معاكي بالدرجه اللي انت حباها. بجد طعمها تحفه وريحتها تجنن، طعم بالظبط مقرمشات بيكرولز. انا بجد بعشق الطعم اللي هو بالزيتون ده في اي حاجه، بيدي طعم ونكهه مميز جدا. دي بقى ممكن تاكليها كبديل للعيش، ممكن تاكليها كمقرمشات في وجبه سناك خطيره. ولو حسيتي بجوع كده في اخر الليل وانت قاعده سهرانه، للناس اللي بتسهر بالذات، ممكن تاكليلك قطعتين 3 مع بيضه مسلوقه مع قطعه جبنه، وشوفي كميه الشبع اللي هتحسي بيها، بجد رهيبه يا جماعه. بالنسبه للسعرات الحراريه في القطعه الواحده، هو طلع معايا حوالي 30 قطعه، الواحده فيها 35 سعر حراري. لو جربتيها مره متاكده مش هتبطلي تعمليها من سهولتها والطعم اللذيذ، وكمان السعرات القليله اللي تخليكي تقدري تاكلي منها كتير من غير ما وزنك يزيد. وخلوني دلوقتي افكركم باقل سعرات عيش في العالم، واستخدمت فيه ميكس دقيق ما بين دقيق شوفان وشعير وحبه كامله. الوصفه دي سهله وسريعه والحمد لله نجحت مع كل اللي جربها. بعتولي عليها كميه تطبيقات اللهم بارك خطيره. من كتر ما سعرات الرغيف قليله بتقدري تاكلي بدل الرغيف 2 في الوجبه الواحده، وصدقوني مشبع بطريقه انتوا مش هتتخيلوها غير لما تجربوا بنفسكم. وطبعا وصفة من الوصفات المهمة عندي جدا في القناة، بسكوت التنحيف بدقيق الشعير، خطير، واستخدمت فيه بقى تشكيلة من البذور. برضو ده ممكن تاكليه كبديل للخبز، وممكن تاكليه كمقرمشات او بسكوت يعني سناك كده ما بين الوجبات. بسم الله ما شاء الله، كمية تعليقات برضو بتجيلي عليه لغاية دلوقتي، الحمد لله من انجح الوصفات عندي في القناة. هسيب لكم لينك الطريقتين دول تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قوليلي في التعليقات عايزة انهي وصفة فيهم، هبعتها لك لغاية عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامة.